الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 15 من أغسطس. نبدأ من دوبروبيليا، حيث لا يتعلق التطور الجديد بمجرد تقدم روسي إضافي داخل المدينة، بل بالسيطرة على مرتفع مهم فيها. وهنا يصبح السؤال: ماذا تمنح السيطرة على هذا المرتفع للقوات الروسية؟ وهل نحن أمام تحسن موضعي في مواقعها داخل دوبروبيليا، أم خطوة يمكن أن تؤثر على اتجاه المعركة في المدينة نفسها؟ سنحدد على الخريطة موقع التقدم الجديد، وأين أصبحت القوات الروسية الآن، وما الذي تغير بآخر مقارنة يمكن قول حصلت مساء أمس بالفيديو كما نشرتها. لكن دوبروبيليا ليست الجبهة الوحيدة التي تتحرك هذا الصباح. إلى الشمال وفي مقاطعة خاركيف لدينا ثلاثة تطورات متزامنة تستحق المتابعة. الأول داخل مدينة كوبيانسك، حيث الجيش الروسي واصل تقدمه. والسؤال الأهم هنا ليس فقط كم تقدم، بل في أي جزء من كوبيانسك، وعلى كم تسيطر القوات الروسية، حيث سأتحدث أيضا عن نسبة السيطرة الروسية على مدينة دوبروبيليا وكوبيانسك بالأرقام. إضافة إلى ذلك، فيما يتعلق بالتطور الثاني في خاركيف، كان سيطرة الجيش الروسي على إحدى البلدات في إحدى الاتجاهات. والتقدم الثالث كان التوسع الروسي في أحد الاتجاهات، ما يجعلنا أمام أكثر من نقطة تتحرك فيها القوات الروسية في خاركيف في الوقت نفسه. فهل هذه عمليات منفصلة، أم أننا بدأنا نرى اتجاها أوسع للضغط الروسي على هذه الجبهة؟ ثم ننتقل جنوبا إلى جبهة درشكيفكا، حيث يواصل الجيش الروسي تحسين نقاط سيطرته وتوسيع وتأمين المزيد من محيط البلدات. تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو، ورجاء هناك ثلاثة أسئلة ضعوها في بالكم حين تشاهدون الفيديو. سنتحدث في هذا الفيديو حول ماذا تغير داخل دوبروبيليا بعد السيطرة على المرتفع، وكيف ترون هذه السيطرة، التقدم الروسي في خاركيف وفي مدينة كوبيانسك. هل تشاهدونها عملية يمكن قول مترابطة، أم مجرد عمليات تقدم يعني تكتيكية ليست كبيرة جدا؟ وفيما يتعلق باتجاه درشكيفكا، كما تحدثنا في فيديوهات سابقة حول الحركة، أتمنى أن تعطوني آراءكم في التعليقات. ولنبدأ من مدينة دوبروبيليا. بعد سلسلة من العمليات التي حصلت في اليومين الماضيين، الوحدات الروسية تمكنت من التقدم والالتفاف والسيطرة على أحد أهم المرتفعات الموجودة في المنطقة هنا. هذا المرتفع يقع ضمن مدينة دوبروبيليا. التقدم الروسي بداية كان على كامل هذه المساحة. كما أشرت لكم، كان الجيش الروسي يعمل على الاختراق في هذا الاتجاه على طول المنازل الموجودة هنا. تمكنت القوات الروسية من التقدم بعمق 1.75 كيلومتر بامتداد كيلومترين. عملية الالتفاف أدت إلى يكون قول صعود القوات الروسية باتجاه المرتفع والسيطرة عليه. طبعا هناك فارق في الارتفاع بين هذا المرتفع والمدينة نحو 130 قدما، تقريبا 45 مترا بهذا الحدود. لم أحتسبها بدقة، ولكن وهذا المرتفع مطل على كامل المدينة هنا. حاليا ما الذي يجري؟ الوحدات الروسية تحاول استكمال السيطرة على هذه المناطق الموجودة هنا في أنيفكا بالسيطرة الكاملة على البلدة. الوحدات الروسية تعمل على كامل المنطقة الموجودة هنا كما تلاحظون، من الشمال إلى الجنوب على طول الجهة الشرقية. أيضا هناك أمر هام، كما تلاحظون مساحة المنطقة الرمادية يمكن قول أصبحت أكثر نحو العمق، خاصة في هذا الاتجاه كما تشاهدون. لم تعد القوات الروسية تبعد كثيرا عن نهاية المدينة في الوسط. فيما يتعلق بنسب السيطرة، طبعا كثيرون ينتظرونها. القوات الروسية تسيطر على 8.29% من إجمالي مساحة المدينة. منطقة رمادية 16%، والأوكران يسيطرون تقريبا على 75% ونصف. العمليات الروسية مستمرة. يبقى السؤال: هل ستستطيع القوات الروسية تنفيذ تقدم أوسع بعد السيطرة على هذا المرتفع، أم ستتوقف هذه الهجمات؟ سيستطيع الأوكران صدها؟ أتمنى كتابة آرائكم في التعليقات. وفي المنطقة المحيطة هنا باتجاه درشكيفكا، وبعد السيطرة بالأمس على نوفو ميكايليفكا،
وحدات الفرقة 150 من الجيش الروسي واصلت توسيع السيطرة، فتمكنت من السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.83 كيلومتر بعرض 1.77 كيلومترا. العمليات لا تزال مستمرة. القوات الروسية كما تلاحظون هذا الشهر يعني منذ بدايته سيطرت على هذه المساحة الموجودة هنا، وسيطرت على هذه المساحة الموجودة هنا. هذان التقدمان إحداهما يقود باتجاه درشكيفكا، حيث القوات الروسية تبعد أقل من 3 كيلومترات، 2.87 كيلومتر تحديدا. وهذا التقدم في هذه المنطقة وتوسيع رقعة السيطرة يساعد الوحدات الروسية في الضغط على خط الإمدادات الذي يربط دوبروبيليا باتجاه كراماتورسك. وهذا يفتح سؤالا هاما جدا: هل تنوي القوات الروسية التقدم إلى المنطقة هنا والضغط على كراماتورسك من الخلف ومواصلة الضغط على درشكيف كإشغال الأوكران في هذه المناطق؟ يعني اليوم قد تكون الوحدات الأوكرانية قادرة على إرسال قوات إلى هذه الجبهات، لكن ماذا لو تحرك الجيش الروسي في هذا الاتجاه؟ كما قلنا حينها ستضطر القوات الأوكرانية للانتشار في نقاط أكثر وحماية كراماتورسك من عدة اتجاهات. فهل تخطط القوات الروسية لأمر ما؟ ما رأيكم؟ أيضا أتمنى أن تكتبوا آراءكم في التعليقات. وفيما يتعلق بمدينة كوبيانسك، الجيش الروسي يواصل التحرك داخل المدينة، وقد تمكنت المجموعات الروسية من السيطرة على مجموعة من المنازل الموجودة في هذه الشوارع المنتشرة هنا. نحن اليوم نتحدث عن حركة في الشطر الغربي من القسم الشمالي نحو القسم الجنوبي. التحرك كان في هذه المنطقة باللون الزهري. جرى السيطرة على كامل هذه المساحة بعمق 270 مترا في هذا الاتجاه تحديدا بامتداد كيلومتر. الروس واصلوا تحركهم. الروس يحاولون التحرك على طول عدة شوارع في هذا الاتجاه، ولكن هناك أوكرانيين متمركزين، وخاصة أنها حرب في مدينة، يعني من شارع إلى آخر ومن منزل إلى آخر. الطرفان يخوضان معركة صعبة ليست بالسهلة. مع تقدم الوحدات الروسية في هذا الاتجاه أصبحت نسبة السيطرة الروسية مع ساعات صباح 15 من أغسطس كالتالي: تسيطر الوحدات الروسية على 71 بالمئة وربع. العمليات يعني مستمرة كما تشاهدون، والتركيز اليوم داخل المدينة. المعارك في الجبهة الشرقية لا تزال على حالها. كلا الطرفين يركزان أكثر بجبهة خاركيف الأخرى في عدة نقاط سأتحدث عنها. التقدم الروسي أدى إلى السيطرة على إحدى البلدات في هذه الجبهة، هذه الجبهة التي تؤدي إلى مدينة خاركيف مباشرة. الروس يواصلون التحرك، وقد تمكنوا يعني في هذا الشهر من السيطرة على إحدى البلدات هنا، وواصلوا عملياتهم حتى تمكنوا في ساعات صباح اليوم من السيطرة على قرية يوكوديفكا. الجيش الروسي فرض السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. التقدم كان بعمق نحو كيلومتر وربع بامتداد نحو كيلومترين ونصف. قوات الجيش الروسي، قوات الفرقة 18 تواصل التحرك في هذا القطاع ككل. طبعا هناك عدة أفواج وتشكيلات للفرقة 18، يعني بعضها يتبع الفوج 79، بعضها يتبع الفوج 11، مجموعات أخرى يعني تعمل في المنطقة هنا ككل. فهل ينوي الروس التحرك باتجاه مدينة خاركيف؟ يمكن قول كل فترة هناك عمليات تقدم، يعني يمكن قول التقدم بشكل صامت لعدم لفت الانتباه، أو ربما يحاولون تحسين مواقعهم على طول الحدود لمنع أي هجمات أوكرانية قد تحصل من خاركيف باتجاه بلغراد. فما رأيكم؟ أيضا أتمنى أن تكتبوا آراءكم في التعليقات. وفيما يتعلق بالعمليات باتجاه المنطقة هنا في محور فولشانسك، فالجيش الروسي فرض سيطرته على كامل هذه المساحة في محيط إيفانيفكا على طول المنطقة هنا باللون الزهري كما تشاهدون إلى جنوب إيفانيفكا. تحرك الجيش الروسي وسيطر على هذه المنطقة. هذه المنطقة هي بعمق 3.62 كيلومترا بعرض 1.79 كيلومتر. العمليات الروسية لا تزال مستمرة، وكما تشاهدون اليوم الجيش الروسي بتحركات مستمرة وقوية على طول هذه الجبهات
لتوسيع السيطرة وتحريك المنطقة والضغط أكثر فأكثر على المجموعات الأوكرانية. أيضا الوحدات الروسية تعمل في هذا الاتجاه من فولشانسك في محاولة للسيطرة على بيليكولودياز ومحيطها والتقدم باتجاه النهر الموجود هنا. كذلك هناك عمليات لاستكمال السيطرة على هذه المنطقة وصولا إلى النهر في هذا الاتجاه، وبالتالي الأمور لا تهدأ أبدا. وفيما يتعلق بالعمليات باتجاه لمن، القوات الأوكرانية لا تزال تواصل تنفيذ هجماتها لكن دون أي تغييرات، حالها حال العمليات الروسية باتجاه سلافيانسك وكراماتورسك. أحبائي، أدعوكم مجددا لدعم القناة قدر الإمكان، أدعوكم مجددا ودوما لمشاركة مكثفة ليستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات. ولمن يرغب بالدعم المادي للقناة، أسفل الفيديو تجدون زر الانضمام إلى مجموعة القناة على اليوتيوب وزر شكرا يمكنكم دعم القناة من خلالها. شكرا على ثقتكم، محبتكم، ووقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.